الحمد لله العليم البصير القوي القدير اللطيف الخبير مولى المؤمنين، فنعم المولى ونعم النصير. أحمده حمدا يليق بكريم وجهه وعظيم سلطانه، له ما في السماوات وما في الأرض، وله الحمد في الآخرة، وهو الحكيم الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى عن الشريك والنظير، وتقدس عن الضد والظهير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الهادي البشير والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، يقول الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله عباد الله. واعلموا رحمني الله وإياكم بأن تطاول بعض الكافرين على مقام النبي صلى الله عليه وسلم أمر شغل كثيرا من المسلمين في هذه الأيام. ولا شك أيها الإخوة أن عداوة أعداء الملة والدين للإسلام والمسلمين وخاتم الأنبياء وإمام المرسلين أخبرنا بها ربنا عز وجل قبل مئات السنين. يقول تبارك وتعالى: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. فعداوة غير المؤمنين للمؤمنين ونبيهم مثبتة وباقية ما بقي الحق والباطل، وإن كان الكفار الذين عاشوا في عهده صلوات ربي وسلامه عليه والوحي ينزل عليه وحوله أصحابه أمثال أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وحمزة والزبير، أولئك الأبطال الذين لا يوقع في وجهه أحدهم إن كان الكفار في ذلك الوقت يقطعون عهودا ووعودا على أنفسهم أن يعادوه صلى الله عليه وسلم ما داموا أحياء. فكيف بعداوتهم له اليوم؟ وأمته يسلك عليها قوله صلى الله عليه وسلم: وثاق كوثاء السيل. كيف لا يتطاول الكفار على مقام النبي صلى الله عليه وسلم وهم يجدون ما يتطاول عليه ويستهزئ به ويسخر من المسلمين أنفسهم كبني علمان وأحباب أبي بن خلف من المنافقين؟ بل كيف بهم وهم يجدون ممن ينتسب إلى الإسلام ويستهزئ ليس بالنبي صلى الله عليه وسلم فقط، بل يستهزئ بالله عز وجل. فالتطاول على مقام النبي صلى الله عليه وسلم من قبل هؤلاء وأذنابهم والمعجبين بهم أمر لا يسار، بل هو طبع قديم للكافرين ولد منذ بعثته صلى الله عليه وسلم ولم يغيره ذلك صلوات ربي وسلامه عليه. ومن استهزأ به فإنه سوف يجد جزاءه من الله عز وجل، كما قال تعالى: إن شانئك هو الأبتر. وكما قال تعالى: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين. أي انشر دين الله ولا تنشغل بالمشركين واستهزائهم، وسوف نكفيك إياهم. عباد الله، ولا شك نصرة النبي صلى الله عليه وسلم من أوجب الواجبات وأهم المهمات، ولا خير في أمة خذلت نبيها. وكما قال تبارك وتعالى: إلا تنصروه فقد نصره الله. وكما قال عز وجل: الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ونصرة النبي صلى الله عليه وسلم واجبة، ولكنها لا تكون بالمظاهرات ولا باقتحام السفرات ولا بمقاطعة المنتجات ولا بالتخريب والاعتداء على الأبرياء. نعم أيها الإخوة، نقولها بكل صراحة: من المسلمين اليوم من يدعي نصرة النبي صلى الله عليه وسلم ويظهر غيرته على شخصيته صلى الله عليه وسلم، فهو أبعد الناس عن النصرة الحقيقية له صلى الله عليه وسلم.
بمس السم بالعسل تأملوا عباد الله قول الله تعالى في الآية التي جاء فيها قوله وعزروه ونصروه. يقول عز وجل الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ونصرة النبي صلى الله عليه وسلم تكون بمحبته واتباع سنته والسير على طريقه نصرته أيها الإخوة باتباعه فيما أمر واجتناب ما نهى عنه وزجر وتصديقه فيما أخبر. فلنتق الله عباد الله ولا ننقاد خلف كل ناعم يحركه عواطفه المفعمة بجهله والمستمدة من حاجة بل حاجات في نفسه. النبي صلى الله عليه وسلم أيها الإخوة قبل 14 قرنا كان حيا وهناك من يسبه ويشتمه بل ويرميه بالحجارة فلم يعتدي على طريق ولم يقل مظاهرة ولم يخرج مسيرا ولم يقاطع منتجا بل مات ودرعه مرهونا عند يهوده من اليهود. وكان يكفيه صلى الله عليه وسلم أن يرفع يديه ويدعو ربه عز وجل بمن استهزأ به وبمن سلك مسلكه ولكنه صلى الله عليه وسلم يسأل لهم الهداية وأن ينصر به عز وجل هذا الدين. وكما جاء في الحديث الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الله ليؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر. أسأل الله عز وجل أن يهدي ضال المسلمين إنه سميع مجيب. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أيها المسلمون يقول عز وجل وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. ورد الأمور إلى أهلها وعدم التصرف فيما يتعلق بالأهواء والشهوات والعواقب أمر مطلوب شرعا. ولذلك يقول سماحة الشيخ صالح الفوزان حفظه الله في حادثة مماثلة الإنكار لا يقوم بالمظاهرات والاعتداء على الأبرياء وإتلاف الأموال لأن هذا أمر لا يجوز شرعا. وقال الواجب أن يتولى هذه القضية العلماء لا عامة الناس لأن الأعداء قد يتصرفون بعض التصرفات لإثارة المسلمين والتشويش عليهم وإثارة الفتن والقتل بينهم إلى آخر كلامه حفظه الله. فاتقوا الله عباد الله وانصروا نبيكم بالتمسك بسنته والاعتدال بهديه والحرص على ما حث عليه. اطيعوه فيما امر وصدقوه فيما اخبر واجتنبوا ما نهى عنه وزجر واعبدوا الله بما شرع. اما مقاطعه المنتجات ورسائل الجوالات وعمل ما يعمله بالجماعات وترك سنته ومخالفه اوامره وارتكاب ما نهى عنه فليس من نصرته صلى الله عليه وسلم. أسأل الله لي ولكم علما نافعا ورزقا واسعا وسلامة دائما إنه سميع مجيب. عباد الله صلوا وسلموا على خير من أمركم ربكم بالصلاة عليه. فقال
الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين